سي جلال بوزيد، تفضل سي جلال، عندك 3 دقائق. شكرا سيدي الرئيس. من البديهيات أن مناقشة الوضع الاقتصادي والاجتماعي لا يمكن أن يتم بمعزل عن الوضع السياسي، فالعلاقة بين العناصر الثلاثة أساسية، فهي تتفاعل وتتأثر بعضها ببعض، بل أن السياسي هو المحدد في التعاطي مع الأوضاع الاقتصادية والاجتماعية. التقويم الأول الصادق والنزيه ودون الدخول في التفاصيل يؤكد أن الإخفاق هو السمة الرئيسية للأداء السياسي، وهي نتيجة تعامل النخب السياسية مع الواقع يتفق الجميع أنه استثنائي. أن الوضع الذي نعيشه منذ ثورة 14 جانفي هو وضع غير عادي، ولأن نوجه النقد للحكومة في التعامل مع هذه الأوضاع، فإن الاعتماد على القوانين السابقة هو تمشي لم يحقق ما نطمح إليه. علينا أن نصارح أنفسنا كنخبة ولا كنخب سياسية أننا لم نقدر المرحلة الانتقالية بصعوبتها حق قدرها، فلا الأحزاب المتحملة لأعباء الحكم ولا الأحزاب في المعارضة فهمت ذلك بالشكل المطلوب، وهذا ما أثر على التعامل مع الواقع، مما أدى إلى بطء شديد في إنجاز المهمات المنوطة بعهدتنا على مستوى صياغة الدستور وتحديد مواعيد الانتخابات، وفي إصدار التشريعات التي تساعد على تجاوز صعوبات المرحلة التي تبقى معقدة. كل هذا جعل المواطن ورجال الأعمال والمستثمر الأجنبي والمؤسسات المانحة تعيش في ترقب، زاد في تعقيد على الوضع العام في البلاد، ولم يساعد الآلة الإنتاجية على الدوران بشكل كامل، بما يحقق مطالب التونسي في الكرامة والتنمية. الحكومة أصبحت تتعامل مع الواقع كرجل إطفاء، ولم تقدر على الغوص في الجوانب الاستراتيجية للإصلاح ورفع التحديات، وهو تحديد المنوال التنموي الذي يقطع مع الماضي. لما طرحنا حكومة مصلحة وطنية منذ أكتوبر 2011 كان هاجسنا أن تتكاثف كل الطاقات والكفاءات الوطنية مهما كان انتمائها الحزبي أو العقائدي للمساهمة في تسيير هذه المرحلة الانتقالية وتقديم تصور عام للإصلاح، وهذا لم يتحقق نظرا لطغيان المصالح الحزبية الضيقة على الأداء السياسي، مما ساهم في تعميق الأزمة التي نعيشها. فلم نتفق في تنظيم استشارات وطنية فعلية بمشاركة كل الأطراف للقيام بعملية تشخيص فعلي للواقع وتحديد الأولويات وطرح التصورات الجديدة والاستراتيجية للاستجابة لطموحات المواطن وتحقيق التنمية العاجلة. اليوم نؤكد مرة أخرى أننا نعيش أزمة عميقة في الحكم والمعارضة، ومفروض علينا جميعا نتجاوزها من أجل مصلحة البلاد. علينا أن نبحث عن مواقع الاستقرار لمجابهة التحديات الكبرى منها الأمنية، وخاصة مجابهة الإرهاب وتحقيق التنمية، وهذا لن يتحقق إلا بحكومة وحدة وطنية بمساندة كل الأحزاب. فلو قدر الله نسجل اغتيال جديد أو أي رجة أخرى فإن ذلك سيقودنا إلى الهاوية، خاصة في ظل هذه الأوضاع الهشة التي تعيشها بلادنا محليا وإقليميا. سيدة الرئيسة، سنتدارس قانون المالية لسنة 2014، وعلينا أن نسأل أنفسنا هل قمنا بتقييم لقانوني المالية لسنة 2012 و2013؟ ما هي مكامن الأخطاء؟ ما هي نقاط القوة إن وجدت بدون الشعبوية؟ فإن ما لاحظناه أن الفقراء هم الذين يتحملون العبء أكثر من غيرهم، وهنا فإن الحكومة مطالبة أن تعطي المثل في هذا المجال. فهل شهدت ميزانية وزارات تقليصا في النفقات؟ وهل أصبحت المداخيل الكبرى ساهموا في هذا المجهود؟ أسئلة يطرحها المواطن ومن حقه في ذلك. فهل ركزنا الأولوية على تفكيك الإخلالات الجوهرية في النظام التقديري في مجال التصريح الجبائي حتى يكون أكثر عدلا؟ وفي الأخير سيدة الرئيسة، أن إعادة النظر في مجال الاستثمارات هو من الأولويات التي يجب الانكباب عليها دون تأخير، فإعادة نظر فيها سيساعد المستثمرين على الإقبال على العمل من أجل خلق المؤسسات والثروة ودعم المجهود التنموي، وفي تنظيم استشارة وطنية بمشاركة المجتمع المدني واعتماد مقاربة قائمة على تفعيل الشراكة بين القطاعين العام والخاص هو السبيل الوحيد لإنجاز عدد المشاريع الكبرى المعطلة. على سبيل الذكر ولا الحصر مشروع تبرورة الضخم بجهة صفاقس الذي يمكن بتفعيله أن يخلق الحركة الاقتصادية والقيمة المضافة لجل القطاعات الحيوية، ليس لجهة صفاقس وإنما لعديد الجهات المجاورة.